مشاريبكم كلها على حسابي اليوم. لك مين قالكم تنزلوا علم المانيا؟ لك ما قالكم اخفون الاعلام هاي؟ ونحن بدنا نشجع الارجنتين. يا اخي بيزعل ميسي بعدين. يا عمي مين ميسي؟ انا شو ميسي؟ لك بعدين بيقطعوا عنا المتة. لك ما بتعرف ترقص تانجو؟ لك الله حيو الشباب، حيا المعلم، الله حيو الارجنتين. ها هيك بدي اشوف اليوم. مشاريبكم كلها على حسابي اليوم، نزلوا كل شيء على حسابي اليوم. حنفوز حنفوز حنفوز. بدي اليوم ميسي يلعب غير شكل اليوم. دك شو ها؟ لك يا يزن، لك شو هالعالم حبيبي؟ انت شو بتشجع؟ المانيا؟ هذا المانيا؟ لك يا اخي نحن ما بنحب المانيا. لك انا صاحب المحل، نحن اليوم عاملين خصم وببلاش كمان، يعني مجانا لكل العالم. لك مين قالكم تنزلوا علم المانيا؟ لك ما قالكم اخفون الاعلام هاي؟ لك يا اخي نحن بنشجع الارجنتين. يا بدك تشجع الارجنتين؟ يا عمي انا بشجع المانيا. مو لا الارجنتين، بدك تشجع الارجنتين؟ لك يا اخي لا والله مو على كيفك، بدي اشجع المانيا. لك يا حبيبي انا صاحب المحل وانا بدي اياك تشجع الارجنتين، وميسي صديقي. ميسي صديقك على عيني وراسي، بس انا بشجع المانيا، يعني مو على كيفك يعني. شلون مو على كيفي؟ اي على مو على كيفك. يعني ما بدك تشجع الارجنتين؟ لا ما بشجع الارجنتين. لا بدك تشجع الارجنتين؟ لا والله. يا اخي بدك تشجع، اعطينا يا اخي، اعطينا اعلام. اليوم بدنا نشجع الارجنتين يا اخي، اليوم الكل بده يشجع الارجنتين، انت لازم تشجع الارجنتين. يا عمي انت مو اخي، انا بشجع المانيا. يا اخي الارجنتين ارجل واحسن. يعطيك العافية يا عيني عليك. هذا شو عمل فيه استاذ؟ هذا كبه، ما بدنا اياه، ونحن بدنا نشجع الارجنتين، وانا بدي اياك تشجع الارجنتين. شو رايك؟ يا اخي انا ما اخي انا كل زبايني هون بستقبلهم انا على الارجنتين. يا عمي على عيني وراسي، بس انا بشجع المانيا يعني مالي شغل بالارجنتين. طيب شجع اليوم الارجنتين. والله ما بشجع الارجنتين. اخي المانيا ما عندنا المانيا. خلص نحن عندنا ارجنتين. خلص شوف. ارجنتينا ارجنتينا. الله حيو الشباب، طلباتكم كلها على حسابي اليوم، ما حدا بيدفع شيء، علي الحلال ما حدا بيدفع شيء. لك اعطوني الاعلام، اعطوني الارجنتين. ايه هات هاتي. ايه ارجنتينا ارجنتينا. يا عمي مو على كيفك انا. لا بدك تشجع الارجنتين؟ يا عمي انا المانيا، مو على كيفك. لك يا اخي بيزعل ميسي بعدين. يا عمي مين ميسي؟ انا شو ميسي؟ لك بعدين بيقطعوا عنا المتة. يا عمي بلا متة بلا بطيخ. لك يا اخي شجع المانيا، انت اخو كيف؟ لك يا اخي بدنا نشجع اليوم الارجنتين. يا عمي شجع انت واصحابك، انا ما لي علاقة. لك ما بتعرف ترقص تانجو؟ شو هاي برقص التانجو؟ شو عرفني؟ قوم لعلمك رقصة التانجو، قوم قوم تعال اعلمك. لا تعلمني ولا اعلمك رجاء. لك يا اخي شجع المانيا، ما لي شغل. لازم تشجع الارجنتين احسن. ما لي شغل بالارجنتين. لك يا عم يبعثوا لنا متة الشباب. يا عمي بلا متة بلا بطيخ بلا قهوة يا عمي، ما بدي. انت مو جاي تشجع المانيا؟ يا عمي بطلت، حتى كرة بطلت احضر خلص. ليش؟ ما عاد بدي والله الارجنتين زراف. يا عمي على عيني وراسي، انا ما عاد بدي، بس بدي اشرب فنجان قهوة وبمشي. يعني المانيا احسن؟ اخي شوف خلاص ارجنتين. ها هيك بدي اياك. منيح، الله يرضى عليك. متى يا شباب؟ خلاص منيح. ارجنتينا ارجنتينا. ها شفت شلون؟ لك ليش غيرت رايك؟ خلاص ليش غيرت رايك؟ ما غيرت رايي خلاص، بس نزلونا مثلا نشجع الارجنتين معكم خلاص. حبيب قلبي الله يسلمك. نحن كنا عم نعمل فيك ضرب كاميرا خفيف. الله يسلمك. لك انت شاب اكابر، الله يسلمك. شباب فينا نعمل للكاميرا هذيك، شايفها هذيك؟ شايفها باي؟ هذيك الكاميرا، وهي في كاميرا هون كمان حاطين لك اياها، نقول لهم باي. باي. الله يسلمك. شو بدك تشجع؟ والله ارجنتين. خلص ارجنتين. حبيب قلبي.